السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي لعشاق الطبخ مع فاطمة الزهراء. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم عصير منعش، عصير الحامض اللي كيجي هائل في المذاق. كيف ما كتعرفوا هذا الوقت هذا اللي كيكون البرد، يعني كنكونوا محتاجين بزاف حنا وليداتنا الفيتامين سي باش كنقويو المناعة ديالنا، وهذا العصير هذا غني بالفيتامين سي. فاش غادي تجربوه ما غاديش تستغناو عليه. ما نطولش عليكم، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، خليكم معايا. بالنسبه للمقادير ديال العصير كناخذوا 3 ديال الحامضات وكنعصروهم. عندنا عصير ديال البرتقاله، وعندنا برش 2 ديال الليمونات، وهنا عندنا ساشي ديال الفاني و200 غرام ديال السكر، وطبعا 500 سنتيلتر ديال الماء اولا نص لتر ديال الماء. اول حاجه كنديروها كناخذوا السكر في كاسرونه، كناخذوا السكر وساشي ديال الفاني، كنفرغوه على السكر، وكناخذوا الماء وكنزيدوه كامل على هذا السكر هذا. من بعد كنديروه على بوطه مهيله المده اللي كيبدا السكر كيذوب لنا. كنزيدوا عليه البرش ديال الليمون والعصير ديال البرتقال والعصير ديال الحامض. انا في هذه الاثناء غادي نمشي باش نطيب هذا السيرو هذا. من بعد غادي نزيد له هذه الاضافات هادو وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله. اذا من بعد ما خليت السيرو ديالي فوق العافيه واحد 5 دقائق تقريبا، هنا زدت له العصير ديال البرتقال. موراها غادي نزيد له عاوتاني عصير ديال 3 د الحامضات والقشور ديال الحامض ديال 2 حامضات حتى هما كنضيفوهم عليه، وكنردوه عاوتاني لفوق البوطه واحد 2 دقائق وصافي، وكنطفيو عليه. من بعد فاش كنطفيو عليه كنغطيوه بشي غطايه اولا بشي غطار، وكنخليوه لمده ديال ساعه وهو كيبرد. مده ديال ساعه. انا مور ما غادي تدوزي ان شاء الله ساعه ديال المكانه غادي نرجع لكم باش عاوتاني ندوزو الخطوه اللي من موراها. اذا هنا من بعد ما صفيت العصير ديال الحامض كان نبرك على داك القشور ديال الحامض مزيان باش كيزيدوا تلقوا النكهه ديالهم، وكنصفيه مزيان من الشوائب. من بعد كناخذ قرعه ديال الزاج تكون نقيه، كنفرغ فيها المركز ديال الحامض وكنديرو في الثلاجه مده ليله كامله. فاش كنبغي نستعملو كناخذ كاس وكنفرغ شويه ديال كنكب شويه ديال مركز الحامض وكنزيد عليه الماء بارد، اولا بطريقه واحده اخرى كتاخذوا البلاستيك الخاص بمكعبات الثلج كتعمروهم، فاش كتبغيو تستعملوه كتاخذ 5 ديال القطع ديال المكعبات ديال الثلج بالحامض وكتزيدوا عليه الماء بارد. إذن هنا العصير من بعد ما خليته ليله كامله في الثلاجه استعملته اليوم. كنأكد لكم على انه كيجي هائل في المذاق. كنتمنى انكم تجربوه، الوليدات ديالكم راه غادي يعجبهم بزاف، راه فاش غتجربوه ما غتقدوش تستغناو عليه في الدار. كنتمنى انكم تفاعلوا معايا في القناه ديالي لعشاق الطبخ مع فاطمه الزهراء. استودعكم الله، الى اللقاء.